ماشي سهلة باش دير بلاصتك في هذه الحياة. خاصهم يكونوا متوفرين فيك بزاف ديال الشروط في حياتك المهنيه، ومن بين هاد الشروط خاصها تكون فيك المصداقية زائد الكفاءات العالية في حياتك الحرفيه. وما تصوروش شحال فرحان حين خويا اللي صوب لي هذا الباب هذا وعطاني ركبت في الطوموبيل ديالو وجابوا لي حتى للدار، وقلت لي والله حتى نصورك ونوريك ال public ديالي. الاخ ديالي هذه هي حرفتو، صوب لي هذا الباب باغي نركبو في السطح ديالي، وبغيتكم تقولوا لي كي جاكم هذا الباب، حيت انا بعدا راه عجبني. وهذا اللي امامكم هو الاخ ديالي عبد كبير، وهذه هي المهنة ديالو المفضلة واللي دوز فيها حياته كامله، وبفضل الله وعونه عدو المكانة ديالو وسط الناس. وهنا عاد حكت معاه بغيت نخلصو، قال لي ما تعطيهاش ليا في الفيديو تنكون انا وياك، حيت امي غادي تخاصم عليا. واللي بغاة يتواصل معاه في هذه النمرة هذه راه كيدير بزاف ديال الاعمال تابعين لهذه المهنة هذه. السلام عليكم.